الغداء مالتنا دجاجه محشيه. هاي بالنسبة للصلصه، خل فلفل وبصل، بعدين اضيف دارسين، قرنفل، هيل، دبس الرمان، خله خلي وملح وزيت. هاي الدجاجة اني احشيها او مرتب لها من الليل، واحشيها تمن ما متهدر، اطبخها بس ما اخليه يستوي وانزلها. هاي وحدة على الحطب، هاي هم متبليها من الليل، وعليها النار عالية. هاي الدجاجة اللي على الحطب تخبل ما شاء الله. وهذا غدانا صار، هذا الدجاج، هذا بال oven، هاي على الحطب. هذا تمن مندي سويت شوية. بنات احنا ما نحب ترى على التمن هذا، احنا نسوي الحشو بحد.